السلام عليكم tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc مرحبا بكم في الحلقه الاولى من ابيزود ديال كيفاش نتعلم اي تي. اول حلقه بغيت نكونساكريها بوغ ان سوجي كي تري امبورطون اللي هو لو سوجي ديال لي باز ديال اي تي او كيفاش نقدر نبدا في الاي تي. دونك الاي تي اول حاجه خاصك تعرفها هي انه ما خاصكش تهمل لا لوجيك. دونك لا لوجيك هي اهم حاجه بالنسبه لي بروغرام وسورتو لا لوجيك اللي تيفهمها لورديناتور. دونك لا لوجيك ديالنا حنا بدات ما تكونش هي لا لوجيك ديال لورديناتور. اون دو نورمالمون سافوار كيفاش كيفكر او لا كومون لورديناتور بونس. دونك كيفاش كيفكر لورديناتور. دونك كوم سا نقدروا باش اننا نعرفوا كيفاش نقدروا نكريو نوتر الغوريثم sans aucun problème ou واحد la facilité واحد la flexibilité اللي تoptimiser surtout les codes ou optimiser على le processeur ديال le PC la RAM ديال le PC انه ما يبقاش يبوكلي بزاف وانه يكون كيتعامل مع ان كود كي assez simple و assez normal. ما كثرت l'optimisation ديال les programmes باش ما كانت السرعه ديال لا كومبيلاسيون او ديال ليكزيكسيون ديال لو بروغرام كتكون اسهل. دونك شنو هي بلوتو الحاجه الاولى اللي خصنا نتعلموها منين كنكونوا بادين في الاي تي؟ دونك اول حاجه خصنا نتعلموها هي الالغوريثم. دونك الالغوريثم واحد لا كونسيبسيون او واحد لا ميثود اللي كنقدروا بها اننا نبداو نكرييو نوتر بروغرام و كوم سا يعني نقدروا ناخذوا داك الالغوريثم وكنحولوه نابورت كيل لونغاج دو بروغراماسيون. بحال باغ اكزومبل فاش كنقول لك كناخذ واحد الطريقه، مثلا انا كنفيق الصباح كنوض نفطر ومن بعد كنمشي كنشعل البيسي ديالي وتنبقى خدامه كتوصل وقت الغدا كنوض نتغدى. الوغ هادشي نقدر نقولوا اون بليزيور لونغاج، يعني نقدر نقولوا بالفرنسي، انجلي، اسبانيول، شينوا، تركي، يعني نقدر نهضر بجميع اللغات. دونك لا ميم شوز اللي كنعطيوها notre ordinateur او notre programme تيخصو يديرها. دونك ستيب باي ستيب، يعني لو بيسي راه ما تيفهمش الا ما وريناهش حنايا شنو خصو يدير. دونك لو بروغرام خاصو يكون ستيب باي ستيب. الوغ من بعد كتقدر باش انك تقدر تعمق في الالغوريثم. مهم شوف، الالغوريثم هي واحد الحاجه اللي مهمه بزاف باش انك تقدر تبدا في لا بروغراماسيون. يعني اول حاجه كنصح بها لي ديبيتون او الناس اللي باغيين يتعلموا لافورماتيك هي الالغوريثميتيك. دونك بداو في الالغوريثم، تعلموا مزيان الالغوريثم ومن بعد تقدروا تافونسيو في اوتر شوز سون اوكان بروبليم. الوغ لي زامي، هادشي اللي كاين بالنسبه للحلقه الاولى. ترقبوا ان شاء الله الحلقه الثانيه غادي يكونوا فيها معلومات اكثر، وكنتمنى ان ليبيزود ديال كيفاش نبدا اي تي تكون نالت اعجابكم. بارطاجيو لا فيديو افيك فو زامي. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب عندي وتخليو ليا فو كيسيون اون كومونتير باش نقدر انني نعرف لي بيزوان ديالكم. دونك من هنا لتما برون سوان. السلام عليكم.